السلام عليكم، كي دايرين؟ نتمنى تكونوا بخير وحوالكم ان شاء الله بخير. عواشركم مبروك ان شاء الله وعيد مبارك سعيد. باش ما تمنيتو جبت لكم جديد كما قلتوا لي نديروا مسابقه عيد الاضحى ان شاء الله. 10 فائزين، 500 مجوهره، 50 لكل واحد. ما عليك غير دير شروط المسابقة ان شاء الله تكون من المحظوظين. ما عليك غير دعمنا ودير like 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 باش يوصل هذا الفيديو لجميع العدد كبير من الاشخاص. شروط المسابقة سهلة ومهلة، ما عليك غير تتبع هذه الخطوات ان شاء الله غادي تكون من المحظوظين من 10 الاوائل ان شاء الله. ثاني عيد الاضحى غادي ندير فرز الفائزين، 50 مجوهرة لكل فائز إن شاء الله، 50 زائد 5 55 مجوهرة إن شاء الله. الشروط غادي نمشيو للشروط ديالنا. ما عليك غير تشارك في القناة ديالي، غادي تلقى اللين ديالها في الوصف، ولا غادي تقلب عليها حميد ايت عياش. هذه هي القناة ديالي. غادي تشارك في القناة، غادي دير s'abonner وتفعل الجرس باش يوصلك كل جديد. وهذا الفيديو اللي درنا غادي دير فيه j'aime ودير تعليق زائد ال ID ديالك، وان شاء الله غادي تكون من المحظوظين. والشرط الثاني هو تشارك في قناة في الصفحة ديالي على الفيسبوك. تدخل الصفحة ديالي على الفيسبوك وغادي تلقاها في الوصف حتى هي، غادي دير j'aime. هذا ما كان. شروط المسابقة سهلة مهلة. وأيضا ما تنساش تبارطاجي الفيديو على الصفحة على الفيسبوك ديالك باش يوصل عدد كبير من الناس. هذا كل ما في الأمر. نتمنى واحد موفق للجميع، وفي فيديو قادم إن شاء الله برعاية الله يوفقكم. وما تنساوش دعمونا بال like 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 واشترك في القناة باش يوصلك كل جديد. ما عندك ما تخسر إلا درتي like. شكرا الناس اللي كيدعمونا، وتحية للجميع في فيديو قادم إن شاء الله.